السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا مرحبا بكم معنا toujours من صفحة أثاث ثقة. رانا جينا وجبنا لكم معنا chambre دورة كما وعدناكم. خوتنا اللي راهم يحوسوا على في les commentaires la chambre دورة راهي عاودت توجدت، finition تاعها ما شاء الله. يعني كما راكم تشوفوا l'armoire تاعها فيها 3 spots الفوقا، finition تاعها ما شاء الله، فيها ثلاثة بيبان. عندك ال LED هنا في المرايا كما راكم تشوفوا فيها خوتنا، يعني حاجة bien finie ما شاء الله. زين proposer خوتي الباب تاعها من الداخل، يعني كيما راكم تشوفوا فيها quatre étagères، خمسة دفات، finition تاعها ما شاء الله. ال milieu تاعها خوتنا فيه la traîne كيما راكم تشوفوا. واش كاين على اليسار كاين على اليمين، يعني quatre étagères، حاجة شابه ما شاء الله. وخونا تحب فيها زوج وجوه ثاني، تحب تطاليها هكذا تطاليها هكذا، يعني مراية تاعك منا فيها نظرة شابة ما شاء الله. زين proposer لكم خوتي les lits تاعها اللي فيه 1.60 sur 1.90 كيما راكم تشوفوا فيه، يعني standard. خوتنا tête de lit تاعها فيه tissu تاعو كاع ف l'antitache، يعني حاجة شابة ما شاء الله. زين proposer خاوتي table de nuit، يعني حاجة شابة ما شاء الله، فيها un tiroir غامق لداخل. زين proposer خاوتي coiffeuse تاعها، coiffeuse تاعها اللي فيها trois tiroirs، يعني finition تاعها ما شاء الله، dessin تاعها شباب كيما راكم تشوفوا. tiroir تاعها هذا واحد، هذا deuxième وغامق، وهذا troisième خاوتي. finition toujours نقعدو على ال finition خاوتنا، finition تاعها ما شاء الله، يعني حاجة propre كيما نقولو حنايا. وكيما وعدناكم la somme تاع la chambre هادية تواسي 10,800,000 وحدها خاوتنا، 10,800,000. عندنا pack promotion فيه semi-coffret، فيه matelas، porte-manteau، pouf، زوج مخايط ومسند، زيد 3 ملايين على la somme تاع 10,800,000. حاب يقول complet تقام 13,800,000. خاوتي عاونونا بال partage وديروا لنا j'aime و commentaire، وربي يحفظكم ويعطيكم الصحة. السلام عليكم.